انا عارف اللي انت دلوقتي دخلت على الفيديو ده عشان انت عندك اهداف كبيرة جدا ما بتحققهاش. واسوأ حاجة ان احنا كنا بنمر بيها، عارفين ايه الخطوات اللي احنا نمشي عليها عشان نوصل لهدفنا ده وما بنعملهوش. عارفين ايه الحاجات اللي احنا لو عملناها حياتنا هتتقلب رأسا على عقب واحنا ما بنعملهاش. الفيديو ده معمول للناس اللي هي دي وانا واحد منكم. انا بعتبر الفيديو ده ان احمد عيد اللي في الاربعينات والخمسينات بيكلم احمد عيد دلوقتي اللي في العشرينات اللي هو من سنكم. عارفين ايه اسوأ شعور اللي انت تحس بيه اللي انت تعرف الحاجة قدامك وتعرف اللي انت لو عملت للواحد اتنين تلاتة دي حياتك هتتشقلب وهتبقى في حتة تانية. فاحنا لازم نقف لنفسنا ونعرف دلوقتي اللي احنا لازم نفوق. لازم نفوق اللي احنا دلوقتي العالم كله عمال يتطور، الدنيا كلها عمالة تتطور، واحنا لو فضلنا واقفين مكاننا مش هنعمل اي حاجة.